وزير الخارجية الجزائري يطلق العنان للسانه ويوجه اتهامات خطيرة للمغرب خلال أشغال منتدى رؤساء المؤسسات الاقتصادية بالعاصمة الجزائر قبل يومين. وسواء كانت هذه التصريحات متعمدة أو فلتة لسانه فإنها صادرة عمن يفترض أنه وزير خارجية ملزم بالأعراف الدبلوماسية، وتعكس عقلية متجاوزة تحكم قصر المرضية في علاقته بالمغرب. مشاهدينا الكرام، أهلا بكم إلى هذا البرنامج الخاص الذي نناقش من خلاله أبعاد وخلفية تصريح وزير الخارجية الجزائري عبد القادر مساهلة التي طالت أيضا تونس وليبيا ومصر. على ماذا تؤشر هذه التصريحات وفي هذا التوقيت بالذات؟ كيف يمكن قراءة تصريحات مساهل في علاقتها بالوضع الداخلي الجزائري؟ وما هي تداعياتها على مستقبل العلاقات المغربية الجزائرية؟ Les banques marocaines, on sait, c'est le blanchiment de l'argent du hashish. Ça, tout le monde le sait. Et ça, c'est des chefs d'État africains qui me le disent. Et Royal Air Maroc, elle transporte autre chose que des passagers. Et ça, tout le monde le sait. Là, on n'est pas le Maroc, on est l'Algérie. On a un potentiel, on a de l'avenir. Nous sommes un pays stable, nous sommes un pays sûr. Je vous dis, c'est pas nous, c'est les autres qui le disent. Doing business aujourd'hui en Afrique du Nord, il n'y a que l'Algérie. Le Maroc, tout le monde sait ce que c'est que le Maroc. Le Maroc, c'est une zone de libre-échange. Ouais, je suis le Maroc. Des sociétés françaises ont créé une zone, elle construit une usine, elle fait travailler quelques Marocains ou à la Macan. Doing business, c'est l'Algérie. A de gros problèmes économiques. L'Égypte passe son temps à prêter l'argent à le FMI, à Plan, à Feltan. Alhamdoulilah, on a payé notre dette par anticipation. Financement non conventionnel, c'est une bonne chose. Tout le monde le fait. Ça nous éloigne de l'endettement. Ensuite, doing business, c'est pas la Tunisie. تونس على difficultés. تصريحات وزير الخارجية الجزائري عبد القادر مساهل حول المغرب النقاش مجددا حول وهم الريادة الجزائرية في المنطقة وحقيقة الوضع الاقتصادي الجزائري منذ سنوات. والأزمة الاقتصادية في الجزائر تتعمق وتأخذ أبعادا ماكرو اقتصادية أكثر وضوحا. فالجزائر تصنف ضمن قائمة البلدان المغلقة اقتصاديا بحسب العديد من التقارير، ومنها تقرير الهيئة الأمريكية المختصة هيريتيج، والذي يشير إلى أن الاقتصاد الجزائري يتسم بطابع ريعي كونه يعتمد بنسبة 98% على مداخيل الصادرات البترولية والغازية لتغطية النفقات العمومية. وعلى الرغم من أن الجزائر أنفقت منذ مجيء الرئيس الحالي عبد العزيز بوتفليقة أكثر من 800 مليار دولار، إلا أن كل الحكومات المتعاقبة أخفقت في تنويع الاقتصاد، وبقيت الجزائر مرتهنة كليا لصادرات المحروقات التي تهاوت عائداتها مع ضعف مساهمة القطاع الفلاحي، ما يجعل القفة الجزائرية مستوردة من الخارج بنسبة 80%. صندوق النقد الدولي يقول إن كل مؤشرات الجزائر توجد في هذه الظرفية في المستوى الأحمر، فتوقعات النمو تتباطأ بشكل متسارع من 1.4% هذا العام إلى 0.6% في العام 2018، مع توقع ارتفاع مستويات التضخم خلال الفترة المقبلة، متزامنة مع توقعات سلبية لتصاعد أعداد الجزائريين الذين يعيشون تحت خط الفقر. حاليا يقدر عدد الجزائريين الذين يعيشون تحت عتبة الفقر، أي الذين يعيشون بأقل من $1.50 في اليوم، 5 ملايين جزائري، مع توقعات ذات مصداقية بأن ينزل 4 ملايين شخص إضافيين في الجزائر إلى ما دون خط الفقر مع نهاية العام 2018. النموذج الاقتصادي الجزائري يتذيل التقارير الدولية المتخصصة حسب المجالات. هذا مؤشر الحرية الاقتصادية، حيث تأتي الجزائر في الرتبة 172 عالميا ضمن قائمة الدول ذات الحرية الاقتصادية المقموعة، وذلك بسبب ضعف المؤسسات والغموض الذي يكتنف المسار السياسي وسوء استقبال الاستثمارات وهشاشة القطاع الخاص.
يمكن أن نضيف إلى ذلك أيضا استشراء الفساد. حسب تقرير منظمة الشفافية الدولية السنوي لمؤشر مدركات الفساد للعام 2016 تحل الجزائر في الرتبة 108، وتوالت في السنوات الأخيرة قضايا الفساد في قطاع الطاقة والنقل والتهرب الضريبي، فضلا عن فضيحة شركة النفط سوناتراك وقضية الطريق السيار شرق غرب، وفضيحة مصنع تركيب سيارات هيونداي الكورية الجنوبية الذي أقيم في منطقة تياريت غرب الجزائر، وتبين فيما بعد أنه يقوم بتوريد سيارات مركبة بشكل كامل ما عدا العجلات التي يتم تركيبها في المصنع الجزائري الذي لا يتوفر على أي تجهيزات تقنية. وإزاء هذه الأزمة الاقتصادية المستحكمة في الجزائر تبدو خيارات طبع المزيد من الأوراق النقدية وضخها في السوق لتجنب الاقتراض وتجنب الأزمة حلا ظرفيا يحذر مراقبون من تأثيراته الوخيمة على الاقتصاد الجزائري ومن مآلات تعقيد الوضع. روح شوف المغرب ايش راهو دار، راهو يستثمر في الكونغو، في الجابون، في كل الدول، في السنغال. انا شخصيا يعني في النيجر لقيت يعني بنوك مغربيه، هي دوله حدوديه للجزائر، ولم القى اي بنك جزائري. بنك جزائري. شوف هاي الناس اللي تخدم، انت لما تقارننا غير بتونس وبالمغرب، لا كاليتي دو في كيفيه المغرب بارح دار تي جي في، دار تي جي في ودار بور كبير، مينا كبير، دار وما عندوش. لا التي جي في شحال تقام له 400 كيلومتر تقام له 380 مليون دولار، وهذيك 380 دولار تي جي في يعني ايه تي جي في هذيك راهي من عند الاتحاد الاوروبي. نعم في والاتحاد كانوا راح يعرضوها على الجزائر قبل ما يعرضوها على المغرب، وقال لهم بوتفليقه ماناش محتاجين لان هذه التكنولوجيا صعيبه علينا. عندنا لوطورود وطورود اغلى وطورود في العالم. يعني شوف الدراهم اللي نزلت علينا اللي ربي عطاها لنا، جا بوتفليقه هذيك يجي يمحي ديون دول كنا سلفنا لها بلا ما يشاور لا مجلس وطني شعبي ولا شعب ولا يتكلم ولا حقار ضربه. ربي عطانا البترول طلع، تخلصت المديونيه ودراهم الاخرين داوهم. لا فامي هاك 5 ملاير تبي شت واحد يتنش في الصوارم، 5 ملاير دولار عطاها لا فامي. درك يلحق لا فامي يسلف لي، هو دراهم وراه ما عنده فامي. كاش واحد يدير انت من المفروض يسلف 5 ملاير دولار راك تروح تستثمرها في الاقتصاد. Des patrons algériens ont signalé la percée remarquable des entreprises marocaines. Ils ont pris en référence, percée au Maroc. Et le chef de la diplomatie algérienne, M. Abdelkader Msahel, qui était présent sur les lieux, n'a pas pu se retenir. Il a littéralement explosé de haine. Alors, il s'est laissé aller à des déclarations gravissimes sur notre voisin. Alors, il dit aussi, c'est pas nous qui le disons, hein, c'est les chefs d'État africains qui me l'ont dit, que le Maroc, les banques marocaines passent leur temps à blanchir l'argent. C'est les chefs d'État, ça veut dire ils mouillent même les chefs d'État africains. Ils tombent sur l'Égypte, sur la Tunisie, sur le Maroc, sur tout le monde. Il n'y a que l'Algérie qui est bonne, c'est l'un des pays les plus prospères, les plus pacifiés, les plus... et le reste, le Maroc, qu'est-ce que c'est? C'est une zone de libre-échange, hein. C'est à peine s'il n'a pas dit... il a dit des bêtises. Ajouter à ce qui a été dit, notamment un soutien au peuple marocain. Oui. Mais moi, perso, hein, et pourtant je connais le Maroc, et c'est un pays que j'aime beaucoup pour des raisons culturelles et tout. Beaucoup moi, de Kinawa dans ta page, beaucoup d'amis marocains. Moi, je suis fan de la musique marocaine, je suis fan des gens qui sont très très gentils et tout ça. Tu viens de rentrer du Maroc, Samir. Moi, je passe mes vacances parce que ça me repose d'aller au Maroc, même si je ne fais pas de politique en fait, je l'avoue comme ça en public. Oui. On parle la même langue, on se comprend, etc., etc. Du coup, non, il faut dénoncer quand même cette attaque comme ça contre un peuple. Mais il n'a pas attaqué que le Maroc, hein. L'Égypte, la Tunisie... C'est vraiment pas diplomatique. Je pense que tous les diplomates de la place, ils doivent être morts de rire en se disant mais c'est quoi ce ministre un peu bizarre qui ne respecte pas le langage diplomatique. هو عدم اتزان في الخطاب الدبلوماسي الغير مسبوق منذ استقلال الجزائر. يعني فرق شاسع بين تصريحات لمنظمات الفساد ومسؤولين في منظمات أممية أو منظمات مستقلة. هل كذب هل لفق هذه القضية بين ما قاطعتكش الأخير وبين وزير خارجية دولة، لأنه لما نروح نتكلم عن وزير خارجية الدولة لما يصرح
بتصريح يعني يقلل من الدبلوماسية، من هيبة الدبلوماسية الجزائرية. هذا شيء موجود، لكن بين الدول هذا شيء موجود. الترافيك دو دروغ إلي ريال. هل لترافيكو مثلا هنا في الجزائر أو في دول أخرى، هل نلصق لترافيكو مباشرة بالدولة نفسها في الأعراف الدبلوماسية؟ هذا شيء لا يجوز. وحتى وإن كان هنالك أشخاص نافذين داخل الدولة، لكن نقول هذا فساد، نقول أن هنالك تواطؤ، لكن نتهم وأن نخاطب باتهام دولة طيب أنت كيف تفسره؟ كيف تفسره أنت؟ فهذا هو عدم اتزان. التفسير عدم اتزان في السياسة الدبلوماسية. ولكن لا أقول أنها زلة لسان. من جهة زلة لسان أنا لا أقول أنها زلة لسان، ولكنها مقصودة نوعا ما، لأنه ما أعجبني ما قاله الأستاذ من قبل، أنه الخطاب هذا كان في بيئة معينة مع رجال الأعمال، كان يناقش أمور اقتصادية. الجواب لمن تابع الجواب لوزير الخارجية، هذا الجواب لوزير الخارجية جاء بعد ما أعطاه عدة رجال أعمال ومتدخلين أمثلة عن تطور الاقتصاد المغربي، عن انفتاح الاقتصاد المغربي، عن تقلص التضخم في الاقتصاد المغربي إلى آخره. الدفاع الوحيد الذي كان عند وزير الخارجية للأسف لتغطية فشل المنظومة السياسية في الجزائر في تطوير الاقتصاد إلا التهجم. يعني هو بلغة السياسة وجد مخرجا لنفسه عن طريق التهجم. قال هذا ما تاخذوش مثال، لكن مش مستويات نتاع وزير. المغرب الاقتصاد نتاعها ماشي من احسن البلدان في افريقيا، هو ديجا متقدم على تونس برشا، وقاعدين يعملوا في تحسينات كبيره ياسر عندهم هما في المغرب. انسان كوزير خارجيه يمثل دوله كامله، فهمتني، ولا سمعه بلاد كامله، يحكي باللغه ذي. سامحني عاد هذا مش هو، ما يكونش حتى مواطن عادي باش يحكي على دوله جاره كما هكاك، فهمتني، لا بالطريقه ذي. المفروض يكون عارف ايش يقول، مش يتكلم هكاك كما يجي. المفروض يكون كلامه واضح وعنده فائده. نتصور في نطاق الاخويه الموجوده بين الدول العربيه هذه ما تصدرش اقوال كيكا. سواء هذاك ويحكي على دوله معناها شقيقه كما المغرب معناها في بالطريقه هذيك، نعتبره ماهيش حاجه لائقه بصراحه. نتمنى ما يكونش حاجه تصعد في المواقف المغربيه ما بين المغرب والجزائر في الامور هذه. الدبلوماسي مش انسان عادي باش يتكلم كما يجي، لان هي كلمه محسوبه على الدبلوماسي. من لهيب حمم السياسه الوارده عن الاختلاف بين الجارين، فلم يستطع حرق الروابط المتينه بين الشعبين المغربي والجزائري الذي تجمعهما اواصر الدين والتاريخ واللغه، وتؤرقهما مشاغل الحاضر ويتطلعان لمستقبل افضل. فكلما اشتعلت نيران الاختلاف في شعاب السياسة، وهي التي أتت على الكثير من الأفئدة، إلا وتبعها من يذكر من خلال مساحات الترابط الشاسعة أن الشعبين الجزائري والمغربي خاوة، وأن العلاقات بينهما أكبر من أن تبتلى بتصريحات أو قذائف فارغة على الأرجح من أفواه السياسيين أو أشباه الدبلوماسيين. ومثالا على ذلك ما يجري في رحى الفضاء الافتراضي ومواقع التواصل الاجتماعي التي لم تنل منها القرارات السلطوية على الأقل لحكام قصر المرادية بجعلها مقطوعة مثلها مثل الحدود الجغرافية. فهناك من استنكر وهناك من ذكر بوجوب التزام أواصر الاحترام والكياسة واعتبار القواسم المشتركة بين الجزائري والمغربي، لأنها كثيرة كالدم والمصاهرة والتصوف والفن واللهجة، وأحيانا أخرى حتى في السياسة التي كانت عاملة فرقة وعمرت لسنوات طويلة من الشد والجذب وغياب التعاون والتنسيق المفترض. لكن رغم ذلك فقد كان لتقارب العادات وتشابهها بين الشعبين، خصوصا في المناطق المتاخمة للحدود بين البلدين، دور في تعزيز التزاوج والمصاهرة بين العائلات المغربية والجزائرية، مما كون رابطة دم قوية لا يمكن لأي عاصفة سياسية أن تهزها. فبعض الإحصائيات الرسمية تقول إن عدد العائلات الجزائرية المقيمة في المغرب يتعدى عددها 15,000، وبنفس العدد تقريبا يوجد مغاربة في الجزائر دون احتساب الأعداد الهائلة من الشعبين والذين لم تشملهم لوائح التسجيل، وهو مؤشر على مدى الترابط المتين. زد على ذلك دلالات التشابه الواضحة بين الشعبين حتى في الذوق والفن،
فقد يخفى على الكثيرين أن أغنية المكناسية التي أداها عميد الأغنية الشعبية الجزائرية المرحوم الحاج محمد العنقا كتب أبياتها الكاتب المغربي قدور العالمي ليرسما معا لوحة فنية باهرة سطرت ملامحها بإحدى المدن المغربية وطبعت الفن المشترك الشعبي بين المغرب والجزائر.